حسام عبد الخالق من محافظة دمياط سيالة. مقيمة حاليا في بنية الجديدة، بشتغل دليفري زي ما انتم شايفين. هي فكرة جات لي والله من سنتين كده، قلت انا كنت بشتغل، قلت بقى بدل ما اشتغل عند الناس وكده، لا ربنا كرمني، هي الفكرة والله جت لي كده يعني. ربنا كرمني وجبت السكوتر وبشتغل زي ما انتم شايفين دليفري. الشغل مش عيب يعني. طبعا الشغل مش بعيد. اتضايق بس من الكلام اللي الناس بيقولوه. ايه هو يعني في مثلا جروبات بتبقى بدخل على جروبات شغل وكلام من ده، حد بيدخل عليا بيضايقني بيقول لي ايه انتوا خليتوا ايه للرجاله، انت خليتي ايه للرجاله، الشغله دي صعبه. طبعا انا ممكن اخدها بناحيه ايجابيه ان هو مثلا خايف عليا علشان الشغله صعبه، ومن ناحيه ثانيه ان هو بيحبطني. فانا ما دي اغرب المواقف، مش عايزه بس حد يقعد يحبط في الواحد، لا سيبوا الناس تشتغل. بعدين انا لما اشتغل كده، اما اشتغل دليفري فلوسي بعرق جبيني احسن ما اقول لحد اديني حاجه.